نعم أنت الشارد تفكر في من سيأتي. يا أيها القابع هناك تتدثر في حزن مغشوش وتبكي بدموع مستعملة. تعال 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 لنسخر من المستقبل الذي لا يأتي ومن الأحلام المعلبة ومن الوهم ومن الوهم الذي لا يموت. نعم نعم شارد هنا أكون أنتظر ما سيأتي. أقبع هنا أتغطى بحزن مسكون أبكي بدمع وإن كان مستعملا فهو حنون. نعم ها قد أتيت أسخر من مستقبل سيأتي لي بجنون في حلم معلب ووهم حي يغلبه السكون. أفكر بهدوء إلى أن يأتي وقتي سأكون فيه مع الموت مسجون. تعال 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 البرد يهزمني والشمس عطل واضح في جبهة الشباك. تعال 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 البرد يهزمني والشمس عطل واضح في جبهة الشباك. خذني قليلا خذني قليلا واختفي تحت الوسادة. خذني خذني قليلا واختفي تحت الوسادة. ساوني بيديك في درج القصائد وارتديني في خروجك. لا لا أستطيع التلبية الآن فللبرد حرارة تقصف الوجدان. الشمس ليست عاطلة الشمس ليست عاطلة أجسادنا هي من أصبحت لا تستقبل الأمان. سآخذك سآخذك حيثما تريد عندما نهوى. سأساويك بكل ما كتبت حتى بها تروى وأرتديك عوضا عن جلدي في كل زمان فقط ليس الآن. فأنا منشغل في تقرير عشقي لك وتحديد المسافة بين البرد وشمس الأمان. أعتقد أن الموت مثلك أعتقد أن الموت مثلك طويل شاحب ومنتصب مثلك. عيناه بحريتان بعيدتان مثل عينيك ومثل شفتيك شفتاه مضمومتان من فرط الوجع. أعتقد أن الموت مثلك طويل شاحب ومنتصب مثلك. عيناه بحريتان بعيدتان مثل عينيك ومثل شفتيك شفتاه مضمومتان من فرط الوجع. لكنني رغم ذلك أحبك يا موتي أحبك يا موتي. أنت يا موتي الطويل المر يا موتي الطويل المر الذي في قبضة يده تذوي حياتي. أنت أنت يا موتي الحلو الحلو أبارك عذاباتك كل يوم. هنيئا لي إن كنت أشبه الموت هنيئا لي إن كنت الزائر الآتي بلا صوت. هنيئا لي الأبواب المفتوحة هنيئا لي الحزن وصروحة. هنيئا لي إن كنت كالموت بذلك أكون مرسى الذاكرة وكل ما يفوت. طبيعي أن تحبني إن كنت صادقا يجب عليك أن تحبني فأنا الحقيقة الوحيدة الثابتة. إن كنت تراني كالموت هنيئا لك وجودي وإن كنت قليلا عنك غفوت. من دونك من أنا من دونك من أنا عين ضيعت أهدابها قرنفلة تبحث عن رائحتها غابة احترقت أشجارها وأنثى تبحث عن كتف رجل تتكئ عليه. من دونك من أنا من أنا من أنا
من دونك من أنا عين ضيعت أهدابها، قرنفلة تبحث عن رائحتها، قرنفلة تبحث عن رائحتها، غابة غابة احترقت أشجارها، وأنثى تبحث عن كتف رجل تتكئ عليه. أستحضرك في ذاكرتي مبللا كالبنفسج، وأمارس طقوس عشقي الأبدي لك. من دوني، من دوني أنت أنا، الغائب الحاضر، مروج الزهر، رائحة المزاهر، نهر يشق طريقه، يخرج ما في ذاتك، ما هو غائر. منذ أن كان الهوى، عندما أصبحت أنا أنت، سكن كل منا الآخر، وكان هو الآخر. لا وجود لبدني إلا داخل ثيابي، أما الباقي فتشي عنه لديك، في خلايا دمك سائر. أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أستقبل هذا الحب الآتي من غير استئذان. أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أستقبل هذا الحب الآتي من غير استئذان. أعطني وقتاً كي أتذكر هذا الوجه الطالع من شجر النسيان. أعطني وقتاً كي أتجنب هذا الحب الواقف في نصف الشريان. يا رجلاً يسكن في الآتي، يا رجلاً يسكن في الآتي، يا رجلاً يسكن في الآتي، يا حب الفلفل والرمان. أعطني، أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أتجنب هذا الحب الواقف في نصف الشريان. يا رجلاً يسكن في الآتي، يا حب الفلفل والرمان. أعطني وطناً، أعطني وطناً ينسيني كل الأوطان. خذ العمر وقتاً، خذ العمر وقتاً، واستقبلي ما ليس في الحسبان. خذ الزمن وقتاً لتذكري وجهاً ما زال في طور البنيان. خذ الوقت وقتاً لتسبحي في لهب البركان. يا غفلة، يا غفلة تكونت منها النساء، يا حاضر الذكرى، يا ماضي الكيان. بعد أن تأخذي كل الأوقات، كل الأوقات، بعدما تأخذي كل الأوقات، خذي قلبي وطنا يغنيك عن كل الأوطان. أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج ألف ينبوع يتفجر أسفل وجعي، أحتاج، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج ألف ينبوع يتفجر أسفل وجعي حتى أغتسل منك. أحتاج صيحة كبرى، أحتاج صيحة كبرى، أحتاج صيحة كبرى، أحتاج صيحة كبرى لأنزع روحك من صدري. وأنا أوقن بأنه يلزمني الكثير، يلزمني الكثير من الاحتضارات حتى أعيش لحظة بدونك، وأدرك أيضا أن رحيلك سيكلفني شقاء الدنيا والذاكرة. فلتصمت الذاكرة، فلتصمت الذاكرة ويخفى الصوت بالهدوء، الهدوء، وليتجرد البدن مني ويتهيأ للوضوء. إن كنت إثمك الأكبر فهنيئاً للخطيئة بي، أنا طهارة كل ما بك من سوء. صيحاتك الكبرى تنزع الأصوات ولا تقي الروح من الأموات. يلزمك الكثير والكثير والكثير من الاحتضارات حتى تعيش بروح غير روحي. فحاول، حاول
حاول أن تكون جسدا مجسدا لا يخضع لي ولا لأي من المهاترات. حظا موفقا وإن كنت أشك في النجاحات. بمنتهى الغباء الجميل أبريني من ذمة كسر، بمنتهى الغباء الجميل أبريني من ذمة كسر، لم يخطر ببالي شروخي أن يلبسني، وأبريك من ذمة أي حلم لم يكن خالصا لوجه السفر والانتظار. بمنتهى السكينة والانشطار أبري ورقي منك وأحداقي منك وخافقي من خيالاتك، بمنتهى الاخضرار، بمنتهى الاخضرار أبري جناني من يباسك، أخلص عصافيري من أقفاسك، أستل روحي من أنفاسك لأطير، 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 لأطير أو لتطير. بمنتهى الهدوء الحزين أبريك من لذة جبر لم يكن لخاطري أمل أن يصل إليه سليم. أبريني من ذمة كابوس احتل التفاصيل وترك الأحلام للهوى يعبث بها وهو سقيم. بمنتهى الوضوح الوقح أرد لك
إبراء الذمة بإبراء نفس. نفس كانت تهيم في فضاء جموحي العتيم، أبرئ نفسي من الأوراق والأحداق والخيالات، أبرئ ذمتي من الصدق الحميم وكذلك المتعلقات وكل شيء قديم، بكل جفافي ويباسي أبرئني منك وأستل يأسي. ليس لي جنانك والإخضرار، ليس لي جنانك والإخضرار. خذ العصافير من قفص صدري، انزع روحك من أنفاسي ودعني أبحث عن روحي في الغبار. طر عن رأسي، حلق بجناح بأسي، فالبعد بعد إبرائك هو سبيلي للفرار. من جديد أعود أحمق وسعيدا، نزقا ومتأججا أدور حول كوكبك في مدارات الجنون، يركع عقلي في محراب الهذيان المجيد والاشتعال المبارك. من جديد أعود أحمق وسعيدا، نزقا ومتأججا أدور حول كوكبك في مدارات الجنون، يركع عقلي في محراب الهذيان المجيد والاشتعال المبارك. أبرر جموحي بكلمة مضحكة، ما زلت عاشقا. ها قد عدت ذاكرا، لا يشتهي غير أن يفقد ذاكرته، وأحبك أنت يا أنت. نعم أنت أيها التائه في حنايا ذاته، أين ذهبت وإلى أين تعود؟ مجرتي لا تحتمل مدارات جديدة، كل ما فيها ما زال يسود. دين عقلي محراب حر يعبد ربا واحدا ولا يحتمل بعبادتك له قيود. هل الجموح في العشق يحتاج تبرير؟ هل اعتراف العاشق بعشقه كلمة مضحكة تصير؟ احترم ما بي، فأنا بي موعود. لما تستعيد ذاكرة تشتهي الفقدان؟ ألا تستشير ذاكرة قررت بك النسيان وأرادت إلى غيابك أن تعود؟ لا تحببني. فالوقت مضى عليك، وليس لدي حمق به عليك أجود. اعتنقتك فافتقدتك، فتعودتني فظلمتني. اعتنقتك فافتقدتك، فتعودتني فظلمتني. اعتنقتك فافتقدتك، فتعودتني فظلمتني. اعتنقتك فافتقدتك، فتعودتني فظلمتني. فأتوبك الآن. آمنتك فأمنتك، فملكتك فمللتك، فظلمتك ففقدتك. طوبى للتائبين. لا أريد أن أحبك ولا أريد أن أنساك. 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 أريد أن أظل أتأرجح على حافة ذلك الوجع الغامض الملقب حبا، كي أظل أكتبك حتى النفس الأخير لمحبرتي. ستظل طفلا يتأرجح بين الآه والآه. ستظل تلعب بالمشاعر. أريد هذا الحس الآن؟ لا أريد سواه. تريد أن ينمو الطفل العاشق الشاعر بزاد العشق وهواه،
لا قلم لديك ولا مداد، هناك فقط عظامي ودمي تكتب بهما حبي لك ومداه. أنا فقط الموجود هنا، أنا فقط الموجود هنا، وأنت بمسرح العرائس تلعب الملهات، وأنت تمر بالجوار حاذر أن تطأ ذاكرتي، وأنت تمر بالجوار حاذر أن تطأ ذاكرتي. تركتها لتجف بعدما بللها الحنين. مررت على الحد الفاصل بين جوري وجوارك، لم يكن في حدود البصر سوى ذاكرة معلقة على أغصان الشجر جفت من بلل الحنين، مستعدة لاستقبال جديد الدهر. الأمل، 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 بما سآمل؟ لا يعدني النهار بأكثر من كونه نهاراً، لا يعدني النهار بأكثر من كونه نهاراً، وأنا أعرف أن له مدة محددة وسوف ينتهي. الضوء يواسيني الضوء، لكنه لا يحسن من حالتي، لأنني سأبتعد وأنا المرأة نفسها. كبرت بضع ساعات فحسب، مع إحساس أو اثنين أكثر سعادة، وفكرة أو اثنتين أكثر حزنا، أكثر حزنا، أكثر حزنا. ما المشكلة لديك؟ ما المشكلة؟ أتشكك في الأمل أم تعترض على وقت النهار؟ أتستجدي اليأس أم لا يسرك مجرى المسار؟ لكل نهار ليل يضمه، لكل أمل يأس يحضنه. لا يتغير الوقت، نحن من يدور في المضمار. ما شكل الأشكال بلا ظل يؤكده؟ ما قيمة الصدق بلا كذب يصدقه؟ ما قيمة الصحة بلا مرض يزمنها؟ ما مذاق الحلى بلا مر يتذوقه؟ ما معنى النهار بلا ليل يسبقه؟ لا يكون للشيء وجود إلا بنقيض يوجده. ستظل كما أنت، أنت ستظل كما أنت، ستكبر بعد كل لحظة كما أنت، ستسعد وتتعس بفكرك كما أنت. يا أخي تقبلك كما أنت، واجعل القادم في امرأة من آمنت. إن المرء لا يمثل على الآخرين ليكسب حياته، إنه يمثل ليكذب على نفسه، ليكون ما لا يمكنه أن يكونه، ولأنه سئم من أن يكون ما هو كائن عليه. إنه يمثل كي لا يعرف نفسه، أو لأنه يعرفها أكثر مما ينبغي. إنه يمثل دور الأبطال لأنه جبان، والقديسين لأنه شرير. إنه يمثل لأنه كاذب بالولادة، كاذب بالولادة. يمثل لا لأنه يحب الحقيقة أو يكرهها، يمثل لأنه سجين، سجين إذا لم يمثل. من منا لا يمثل؟ من منا لا يمثل؟ من منا ليس له أكثر من قناع؟ من منا يقدر ما هو عليه ولا يتمنى أن يكون غيره بنزاع؟ من منا راض عن نفسه؟ من منا ليس مع كونه في صراع؟ جميعنا، جميعنا صادقون وكاذبون، جميعنا أحرار ومساجين، جميعنا ملائكة وشياطين، جميعنا لا يرى ما في داخله من المستطاع. جميعنا نحن نكون كما نريد لا كما نكون. نمثل، نعم نمثل، لا نسعف النظر ولا نبدي الاستماع. يخيفني أن أرفع رأسي الآن عن هذه الرسالة ولا أجدك جالساً في المقعد المقابل. يخيفني أن أرفع رأسي الآن عن هذه الرسالة ولا أجدك جالساً في المقعد المقابل. يخيفني أن أرفع رأسي الآن عن هذه الرسالة ولا أجدك جالساً في المقعد المقابل. يخيفني
أن تكون جالسا في المقعد المقابل، حانيا رأسك في رسالة، ناسيا من في المقابل، سارحا مع من تراسل. تزيد الفجوة بيننا إلى أن أذهب ولا يكون هناك تواصل إلا بالرسائل، ويكون هناك من ينتظرك في المقعد المقابل. هل يعني الخوف من الواقع أن نتصرف بما يخالف قلوبنا؟ الواقع واقع، لا الخوف منه سيغيره ولا مراعاته ستجمله، لكن التصرف بما يخالف قلوبنا هو ما يجعلنا في ازدواجية داخلية. لا أعترف بالتصرف بما يخالف القلب، لأن ما سيحدث سيحدث، ولا يبقى لنا سوى قلوبنا ومشاعرها. كيف نتجنب الحسرة التي تمزق قلوبنا الممزقة أصلاً؟ النسيان. النسيان بشيء آخر يعادل ما أصابنا بالحسرة في الأهمية، بمعنى آخر الاستبدال. الاستبدال هو ما يرتق القلوب الممزقة. لنخفف بعضاً مما نعانيه. أم هو وجه الخذلان الذي أجدنا دوره بجدارة؟ نحن من نخذل أنفسنا. الله عادل، يعطي الجميع نفس المقادير، ولكن بنسب تختلف من شخص لآخر. عندما نخذل أنفسنا، عندما ننظر ما ليس لنا ونفشل في الحصول عليه. وهل أصبح الخوف هو الأمان؟ الخوف والأمان وجهان لعملة واحدة، لا قيمة لأمان بلا خوف. هل من لا يخاف من واقعه لا يأمن؟ الأكيد أن من لا يخاف من واقعه لا يكون لأمانه وجود أو سبب. من منكما يحترق في الآخر، أنت أم الذكرى؟ تحترق الذكرى في داخلي حالما يمر الحدث. الذكرى هي نوع من الحمق، فقط تعيد الحزن على ما راح وقليلاً من الفرح، وتبقى هي الذكريات ماضية، لا تعيد شيئاً مما حدث.
من منكما ينتهي في الآخر، أنت أم الحنين؟ آه من الحنين، يتسابق مع الوقت، يتراكم في سلة السنين، أراه كالسراب في صحراء عمري، أدير له ظهري وأذهب في طريق جديد، أبعد عنه، أبعد عنه، أبعد عنه، وأمشي بدونه بلا ذاكرة على حد السكين. من منكما يتفجر في الآخر، أنت أم الدمع؟ دمعي نهر يجري وليس بركانا يتفجر، دمعي هادئ يسري وليس ضجيجا يتكسر، دمعي حرية وعي تبدد أسري وليس سجن خمر به أسكر. اسقي حبيبتك من كأسك، حذاري أن تسقيها من نفسك، إننا حينما نعطي نفوسنا للحبيب نعجز عن استردادها، إننا نذوب فيه كما يذوب السكر في الماء، فيصبح من المستحيل، من المستحيل فصلنا من جديد بدون اللجوء إلى النار والغليان والتبخير. وحينما يذوب الرجل في المرأة يضعف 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 ويصبح مثل ظلها، والمرأة لا تحب الرجل الضعيف حتى لو كانت هي سبب ضعفه. أشكرك يا رفيقي على النصيحة، ولكن ما كل الأصابع تستوي وليست كل الأحكام المسبقة صحيحة. إن كان هناك من يعطي نفسه ويعجز عن استردادها فذلك كرم منبوذ لا تقوى على وصفه الألسن الصحيحة. من يقبل أن يذوب كالسكر في الماء فذلك هو الغباء، ولا يحق له إلا أن يكون كالخرقة الطريحة. الحب، الحب اختيار، ولا يلام إلا من أساء الاختيار. الجميع صياد ينتظر الفريسة، ليست المرأة فقط، أنت أيضا إن ذابت هي فيك افترستها، ولا تجعل لعظامها ريحة. الموضوع سباق، مجرد سباق، من يفز يمتلك القريحة. ومع ذلك أشكرك يا رفيقي عن نصيحة سأضعها في الحسبان. نحن الذين إن ماتوا استراحوا، نحن الذين إن ماتوا استراحوا، نحن احتراق الذكريات الأمنيات من ماض يحاصرنا لخواء حاضرنا، كأنما نحن انتظار العاطلين عن الأمل. نحن الرواية والرواة، ونحن بين سطورها كنا وما زلنا ضحايا والجنات، ميلادنا في موتنا وحياتنا بعد الحياة. أنتم من عاشوا في تعب، خلقتم الماضي وجعلتموه ذكرى، داعبتم المستحيل، أتيتم بالحسرة، لا شيء حاصركم سوى خواء حاضركم، وجلستم خلف الباب تنتظرون من الغيث قطرة. أنتم الرواية ومن فيها، أنتم الرواية ومن فيها، أنتم كل معانيها، لستم جنات ولا ضحايا. أنتم من ولدوا ليموتوا في قصيدة لا تحب قوافيها، أنتم من ولدوا ليموتوا في قصيدة لا تحب قوافيها. لا حياة لكم الآن ولا حياة لكم بعد الزمان، أتيتم وظللتم وستذهبون دون ذكر أرض حملتكم يوم عليها. رسم بلاداً على شرشف الطاولة وملأها بالبيوت المضيئة والجسور والأشجار والقطط، قطع تذكرة وسافر إليها محملاً بحقائبه وأطفاله. رسم بلاداً على شرشف الطاولة وملأها بالبيوت المضيئة والجسور والأشجار والقطط، قطع تذكرة وسافر إليها محملاً بحقائبه وأطفاله. لكن رجال الجمارك أيقظوه عند الحدود
فرأى نادل الحال يهزه بعنف. إلى أين تهرب بأحلامك؟ إلى أين تهرب بأحلامك ولم تدفع فاتورة الحساب؟ أي حساب هذا؟ أي حساب هذا؟ كنت أحلق في خيالي بلا سؤال ماذا؟ فتحت باب الأمنية وقفلت نوافذ لماذا؟ لم أكف عن التنقل وتجاهل رجال الجمارك. ليس عندي ما أثبته لهم سوى وطن على شرشف وبعض السذاجة. أي حساب هذا؟ أعطاني النادل خمرا وأعطيته بلادا مرسومة على طاولته. تم الحساب بيننا، تم الحساب بيننا، والباقي له وطن ومواطنون وجدران وأبواب ونوافذ. أنت، نعم أنت، نعم أنت الشارد تفكر في من سيأتي. يا أيها القابع هناك تتدثر في حزن مغشوش وتبكي بدموع مستعملة، تعال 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 لنسخر من المستقبل الذي لا يأتي، ومن الأحلام المعلبة، ومن الوهم، ومن الوهم الذي لا يموت. نعم نعم، شارد هنا أكون، أنتظر ما سيأتي. أقبع هنا أتغطى بحزن مسكون، أبكي بدمع وإن كان مستعملا فهو حنون. نعم ها قد أتيت، أسخر من مستقبل سيأتي لي بجنون، في حلم معلب ووهم حي يغلبه السكون. أفكر بهدوء، أفكر بهدوء، إلى أن يأتي وقتي سأكون فيه مع الموت مسجون. تعال تعال تعال، البرد يهزمني والشمس عطل واضح في جبهة الشباك. خذني قليلا، خذني قليلا، خذني قليلا واختفي تحت الوسادة. ساويني بيديك في درج القصائد وارتديني في خروجك. لا أستطيع، لا لا أستطيع، لا أستطيع التلبية الآن، فللبرد حرارة تقصف الوجدان. الشمس، الشمس ليست عاطلة، أجسادنا هي من أصبحت لا تستقبل الأمان. سآخذك حيثما تريد عندما نهوى، سأساويك بكل ما كتبت حتى بها تروى، وأرتديك عوضا عن جلدي في كل زمان فقط ليس الآن. فأنا منشغل في تقرير عشقي لك وتحديد المسافة بين البرد وشمس الأمان. أعتقد أن الموت مثلك، أعتقد أن الموت مثلك، طويل شاحب ومنتصب مثلك، عيناه بحريتان بعيدتان مثل عينيك، ومثل شفتيك شفتا مضمومتان من فرط الوجع. أعتقد أن الموت مثلك، طويل شاحب ومنتصب مثلك، عيناه بحريتان بعيدتان مثل عينيك، ومثل شفتيك شفتاه مضمومتان من فرط الوجع. لكنني رغم ذلك أحبك يا موتي. أنت، أنت يا موتي الطويل المر، أنت يا موتي الطويل المر الذي في قبضة يده تذوي حياتي. أنت يا موتي الحلو الحلو، أبارك عذاباتك كل يوم. هنيئا لي، هنيئا لي إن كنت أشبه الموت، هنيئا لي إن كنت الزائر الآتي بلا صوت، هنيئا لي الأبواب المفتوحة، هنيئا لي الحزن وصروحة، هنيئا لي إن كنت كالموت، بذلك أكون مرسى الذاكرة وكل ما يفوت.
طبيعي أن تحبني. إن كنت صادقاً يجب عليك أن تحبني، فأنا الحقيقة الوحيدة الثابتة. إن كنت تراني كالموت هنيئاً لك وجودي، وإن كنت قليلاً عنك غفوت. من دونك من أنا؟ من دونك من أنا؟ عين ضيعت أهدابها، قرنفلة تبحث عن رائحتها، غابة احترقت أشجارها، وأنثى تبحث عن كتف رجل تتكئ عليه. من دونك من أنا؟ من دونك من أنا؟ من أنا؟ عين ضيعت أهدابها، قرنفلة تبحث عن رائحتها، غابة احترقت أشجارها، وأنثى تبحث عن كتف رجل تتكئ عليه. أستحضرك في ذاكرتي مبللا كالبنفسج، وأمارس طقوس عشقي الأبدي لك. من دوني؟ من دوني أنت أنا، الغائب الحاضر، مروج الزهر، رائحة المزاهر، نهر يشق طريقه، يخرج ما في ذاتك، ما هو غائر. منذ أن كان الهوى، منذ أصبحت أنا أنت، سكن كل منا الآخر، وكان هو الآخر. لا وجود لبدني إلا داخل ثيابي، أما الباقي فتشي عنه لديك، في خلايا دمك سائر. أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أستقبل هذا الحب الآتي من غير استئذان. أعطني وقتاً كي أتذكر هذا الوجه الطالع من شجر النسيان. أعطني وقتاً، أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أستقبل هذا الحب الآتي من غير استئذان. أعطني وقتاً كي أتذكر هذا الوجه الطالع من شجر النسيان. أعطني وقتاً كي أتجنب هذا الحب الواقف في نصف الشريان. يا رجلاً يسكن في الآتي، يا رجلاً يسكن في الآتي، يا حب الفلفل والرمان. أعطني وقتاً، أعطني وقتاً كي أتجنب هذا الحب، أتجنب هذا الحب الواقف في نصف الشريان. يا رجلاً يسكن في الآتي، يا حب الفلفل والرمان. أعطني وطناً، أعطني وطناً ينسيني كل الأوطان. خذ العمر وقتاً، خذ العمر وقتاً، واستقبلي ما ليس في الحسبان. خذ الزمن، خذ الزمن وقتاً لتتذكري وجهاً ما زال في طور البنيان. خذ الوقت، كل الوقت، خذ الوقت وقتاً لتسبحي في لهب البركان. يا غفلة، يا غفلة تكونت منها النساء، يا حاضر الذكرى، يا ماضي الكيان، بعد أن تأخذي كل الأوقات، كل الأوقات، خذي قلبي وطناً يغنيك عن كل الأوطان. أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي. أحتاج ألف ينبوع يتفجر أسفل وجعي، أحتاج أن أخلع صوتك من ذاكرتي، أحتاج ألف ينبوع يتفجر أسفل وجعي حتى أغتسل منك. أحتاج صيحة كبرى، أحتاج صيحة كبرى، أحتاج صيحة كبرى لأنزع روحك من صدري. أحتاج صيحة كبرى لأنزع روحك من صدري. وأنا أوقن بأنه يلزمني الكثير، يلزمني الكثير من الاحتضارات
يلزمني الكثير الكثير من الاحتضارات حتى أعيش لحظة بدونك، وأدرك أيضاً أن رحيلك سيكلفني شقاء الدنيا، شقاء الدنيا والذاكرة. فلتصمت الذاكرة ويغفو الصوت بالهدوء، وليتجرد البدن مني ويتهيأ للوضوء. إن كنت إثمك الأكبر فهنيئاً للخطيئة بي، أنا طهارة كل ما بك من سوء. صيحاتك الكبرى تنزع الأصوات ولا تقي الروح من الأموات. يلزمك الكثير والكثير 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 من الاحتضارات حتى تعيش بروح غير روحي. فحاول أن تكون جسداً مجسداً لا يخضع لي ولا لأي من المهاترات. حظا موفقا وان كنت اشك في النجاحات. Thank you.